السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نعملو دوزيام اكزرسيس دابليكاسيون دي بولار سي. ماذا بيا اذا عجبكم الفيديو معناها وافادكم فهمتني، تعملوا لي سبسكرايب ولا ابوني باش يوصلكم الفيديوهات، يعني في دوب ما نهبطها هي توصلكم الفيديوهات باش نجم تتابعوني ومتقعدش تحوس يعني على الفيديوهات، جيست تجيك تدخل في الابليكاسيون يوتيوب نتاعك. ميرسي عايشك. وبسم الله الرحمن الرحيم. عنا exercice 2. On considère le montage ci-contre en branchant aux bornes du condensateur un système d'acquisition, le هو l'oscilloscope, qui permet de relever les courbes de la figure 1. Voilà la figure 1. هذا la figure UC. معناها الكورب UC. Bon. والكورب UC من 0 طالع حتى ل 12، يعني هذه كا دو شارج. فوالا نخزروا للشيما، نلقو كوندنساتور وريزيستور وجينيراتور، يعني كا دو شارج. باهي أتي إيجال زيرو، هنا يو سي إيجال زيرو، حاجة معروفة. Quelle est la tension livrée par le générateur? La première question. بون باش تجاوب على السؤال هذا هي كلمتين، يعني نكتبو فيه le générateur délivre une tension constante. ديما constante, toujours il est constante le E, qui est la force électromotrice. تنصرها هيك، يعني هذا هو شو تكتب يعني في التعريف منها ديفينيسيون نتاع التونسيون دو جينيراتور. وديما التونسيون دو جينيراتور نرجعو للكورب. اش عطينا في الكورب هنا؟ يو سي في الكاد دو شارج اتي ايجال زيرو ايجال زيرو اوسي يو سي. اتي permanent في الريجيم permanent on a UC de T est égal à E est égal à 12، يعني نكتبو هنا ال E est égal à 12 فولت. لازم ديما l'unité متاع التونسيون، لخاطر يعني في اي سؤال لازم تعمل، كي تجي تعمل في حساب ولا تعمل في رولوفي ولا حاجه، لازم تعمل التونسيون l'unité، لخاطر ما تحسبش في الباك كان l'unité، ما يلقوش l'unité ما يحسبوكش في الباك. هذاك علاش هذه نقطة لازم تردوا بالكم منها. نتعدوا السؤال الثاني. السؤال الثاني يقول à partir de la courbe déterminer la constante du temps tout par deux méthodes. Voilà. بالنسبة للدوزيام كيستيون عنا deux méthodes. Première méthode هي lecture graphique. كيفاش الليكتور جرافيك هذه؟ نعرفو انه solution UC de T est égale à E 1 moins exponentielle moins T sur tout. هذه حاجة معروف. باهي أتي إيجال تو، UC de T est égal à E 1 moins exponentielle moins تو sur tout، يعني بدلنا T بالتو. إيش نلقوه؟ يعني E 1 moins exponentielle moins 1، ونعرفو إن l'exponentielle moins 1 est un valeur. نحسبو بالكالكولاتريس نلقوها 0,36 E. نمشو للكورب، يعني 0,36 E
يعني نحسبوها او هي 12 فوا 0.36 يعني نلقوها 4 وشوية. استغفر الله العظيم. 6 وشوية يعني. جو هنا نلقوه 20 دونك تو يعني نعمل بروجيكسيون 6 وراهم فالور ديترميني في الباك هما يعطوكم معناها كورب يعني ديجرادي معناها جرادي معناها فيه يعني يبينولكم باش ما تغلطوش سهلة يعني افيك كالكولاتيس يعني 12 فوا 36 نلقو الفالور نهبطو بروجيكسيون من 6 فيرغول حتى باش نلقوه هنا 25 سكوند. دونك نرجعو للإكزرسيس. دونك graphiquement taux est égal à 25 secondes. هذه هي لا بروميير ميثود. استغفر الله. بالنسبة لل 0.36 هذه تساوي 12 فوا 0.36 اللي هي 7.5 فولت. 7.5 فولت يعني هنا افيك ليكتور جرافيك نلقوها 27 مش 25 يعني اكثر شوي من 25 خطر. حملتها بالكالكولاتريس تلقاها 7.5 ماشي 6. به نتعدلو دوزيام ميثود. هي méthode de la tangente. Bon, deuxième méthode هي méthode de la tangente. أو كيفاش تجاوب تعمل لحظات نريق الميكرو. بالنسبة للميثود دوزيام ميثود de la tangente هاو كيفاش تجاوب. هي la tangente à l'origine de la courbe coupe la droite passant par E égale à 12 volts en un point d'abscisse tout. بعد نعمل graphiquement on a tout est égal à 27 secondes. نتعادل للكيستيون الثالث. indiquer le régime permanent et le régime transitoire. دونك في الكورب هاو هنا قلنا نعملو بالنسبة للطونجونت هاو كيفاش يجي. نعملو الطونجونت هنا الكوب لاكس دي زابسيس هنا on a un point يعني فوالا طونجونت هاهي طونجونت هاكا تمشي كوب لاكس دي الكوب non c'est pas l'axe des abscisses c'est la droite passant par E on a un point d'abscisse E. voilà. بالنسبة للرجيم بيرمانون ايه الرجيم بيرمانون شنو هو الرجيم بيرمانون. شفت الكورب تاع يو سي يطلع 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 ومن بعد يحبس يولي كونستانت. الرجيم بيرمانون يبدا من اللحظة اللي تبدا فيها الاو سي ستابل وهي تبدا كونستانت للاخر فهمتني. معناها هذه دي الشارع هي الكا يعني اليو سي تعبت يعني كوندنسور تعبى اليو سي وصلت للماكسيموم تبدا تعمل هذيك هي الرجيم بيرمانون. والرجيم ترانزيتوار هو المرحلة اللي تبدا فيها من زيرو معناها
croissante exponentielle jusqu'à 100. يعني هنا jusqu'à la seconde où où le UC va atteindre sa maximum. Bien. L'état de la question الرابعة représenter l'allure de la courbe non, question 4 représenter l'allure de la courbe I est égale à F de T en indiquant la valeur de l'intensité à T est égale à 0. Ben, t'as de le corriger. T'as de le corriger. 4. On a UC de T est égal à E 1 moins exponentielle montée sur tout هذه حاجة معروفة. وعن ال I هي C dérivée de UC sur dt هاك ولا. دونك عملنا الديريفي كما المرة اللي فاتت. هاك كيفاش نعملو ديريفي. دونك dérivé de UC de T est égal. هنا كي نعملو développement شو يصير هنا في développement يعني E dérivé de E égale à 0 دونك منحسبوش تولي موان E خاطر عملنا تولي هنا E فوالا فهمتني ولا E هاك ولا فوا moins 1 sur tout اللي هي ال A exponentielle moins T sur tout هاك ولا وعنا C دونك هنا اش تولي E sur tout خاطر موان طيح E sur tout moins طيح donc exponentielle moins T sur tout. Voilà, avec taux est égal à RC. Ben, نجو هنا شو يصير أنا C fois E sur R C exponentielle moins T sur tout. On va simplifier par C. L'expression de I de T est égale à E sur R moins T sur tout. Ben, لقينا l'expression. تو باش نعملو أتي égale à 0. Ben, هي أتي égale à 0. شان I de T égale à 0 est égal à E sur R exponentielle 0. وعندنا exponentielle 0 est égal à 1. Donc, I de 0 est égal à E sur R. هذا هو يعني ال E max. باش نجمو نستنتجو A t égale 0 à retenir. UC est égal à 0 volts. Ou le I est égal à I max. به نتعادلوا للاليور تو. هي شفنا ان احنا اتي جرى زيرو عندنا الاي اتجاه اي بيرمانون اللي هي اي ماكس. نجمو نكتبو اي بيرمانون ولا اي ماكس، هذه حاجة عادية. باه يعني متفجعوش كي نكتب اي بي ولا حاجة، هذيك معروف. اتي طون فير لانفيني شان ليميت اون بلس لانفيني. نجم تكتب الليميت ولا تكتب طول الحاجتك بيه. دو اي دو تي est égal à 0. كيفاش est égal à 0؟ نحنا عنا الليميت اون بلس لانفيني دو او سور ار هاك ولا اكسبونونسيال موان تي سور تو هاكا، وهذه اكسبونونسيال موان لانفيني بلس لانفيني موان لانفيني تيجال 0. 0 في اي نومبر شيبقى 0. دونك لا لير كيفاش تكون
او سور ار، نقولوا مثلا هذه او. باهي، او سور ار تجي اقل من الاو، حسب التقريب تم. بون، تجي هابط حتى يمس زيرو. هذه هي لالير دو اي. واضح الكستيون؟ باهي، بالنسبة للسانكيام كيستيون، لحظات خلي. قالك cinquième question, on triple la valeur de la capacité. Représenter l'allure de la nouvelle courbe. شو عملنا؟ ولت السي est égal à 3 سي القديمة. فهمتني؟ يعني كنا نخدمو قبل الكيستيون 5 بسي، وبعد الكيستيون 5 كنا نخدمو بسي وحدة أخرى. معايا تبع معايا الكوريجي. بون، شعنا نحن في كيستيون 5؟ on a triplé، عنا سي بريم جديدة اللي تيجالة 3 سي، نرمزولها بسي بريم. باهي، يعني تو الجديدة اللي هي 3 فوا ار فوا سي، اللي هي 3 تو. فوالا، وكذلك هي 3 تو. يعني عندنا الكي في ال اي دو تي est égal à سي او sur تو prime exponentielle moins t sur تو prime. Donc est égal à E est égal à E sur 2C RC 2RC même. يعني exponentielle moins t sur 3 tout est égal à exponentielle E sur 2 tout exponentielle moins t sur 3 tout. واضح؟ هذه حسب التقريب الشيما متاع في الكاتريم كيستيون. باهي، في السانكيام كيستيون واش قلنا نحن؟ نعمل بروجيكسيون هنا، ميثود تاع طونجونت هنا، نلقو الطو القديم هكا ولا تو الطو جديدة 3 مرات، واحدة 2 3، يعني باش تكون هكا حسب التقريب حتى 0، يعني أبعد شوي. باش نعمل هنا الواحد نلقاها طول، الطونجونت نلقاها تو. واضح؟ يكونوا هكا كملنا الإكزرسيس. ميرسي عليكم إذا فهمتوا، يعني استفدتوا من الفيديو. ماذا بيا وكان تعملوا ابوندوني في الشان. بالنسبة انا باش توصلكم لي فيديو الكل، يعني في اي وقت، يعني اي وقت وين نهبط لنا الفيديو جديدة تلقاها. متبقوش تحوسوا على الشان في اليوتيوب، جوست تلقاها فيسا تجيكم ريكوموندي. بالنسبة للكوريجي نتاع دوزيام كيستيون بريمير كيستيون في الفيديو اللي فات، تلقاهم الكل في اللينك تحت الفيديو في الديسكريبسيون. تعملوا كليك في الديسكريبسيون، تلقوا لينك، تلقوا تدخلوا على البلوج، تلقوا فيه يعني الكوريجي نتاع لي دو زيكزارسيس، والاكزارسيس فيديو اصل تلقاه سكاني بي دي اف. وميرسي عليكم، وان شاء الله يعني ربي ان شاء الله يوفقكم، والسلام.